بسم الله الرحمن الرحيم واتل ما أوهي إليك من كتاب ربك لا مبدل الكلمات ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجها ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه أم ذكنا ولا تطع من أغفلنا قلبه أم ذكنا اتبع هواه وكان امره فرطا الله العظيم